العام. كانت جابت قرض ب 30,000 وال1000 جنيه كل شهر تاخد متوسط بالقرض. كان عايز 30,000 سلف هو. قلت له البنت دي موجوده وما بتحبناش، وحتى لما جابت العربيه ما قالوش لحد. يعني اتقال لي عشان العربيه اتخبطت. انت بيقول لي انا رايح لغايه الدنيا قايل عملت حادثه العربيه اتخبطت فينا والمرايه ب 700 جنيه ونص بالصور ضربوه ولا كسرت. بقول لك هنام لك تحت العربيه اديني حق المرايه والراجل اشتغل مضروب 400 جنيه. وصار شايل ميه نار باين ولا مش عارف شايل ميه مقطره جاي من كفر الشيخ. شايل تنر بتاع البويه. يعني جاي بيقول له ياخد له 200 جنيه